أعزائي التلميذات والتلاميذ، في هذا الفيديو غادي نشوفوا الآفاق الدراسية ما بعد البكالوريا بالنسبة للشعب العلمية. donc هنا عندنا المدارس العليا بمباراة أو انتقال، يعني كاينين مدارس يعني كيطلبوا مباراة وانتقاء أولي يعني قبل ما تخليهم. كاينين عاوتاني المسالك الجامعية المفتوحة بدون مباراة، كاينين المدارس والمعاهد اللي تكون المعلمين والمدرسين. دابا غادي نشوفوا شنو هما المدارس العليا اللي ممكن تدخل ليهم عن طريق مباراة او انتقال. كاينين المدارس ومعاهد بالنسبة للعلوم الفيزيائية والعلوم الرياضية غادي نشوفوهم. donc كاينين المدارس الوطنية للعلوم التطبيقية اللي هي الإنصا. كاينين عاوتاني المدارس الوطنية للتجارة والتسيير l'ENCG. كاينه المدرسة المحمدية للمهندسين l'EMI. كاينين المدارس العليا للتكنولوجيا l'UST. كاينه المدرسة الوطنية العليا للكهرباء والميكانيك l'ENSEM. وكاينه المدرسة الوطنية العليا للمعلوماتية وتحليل النظم ENSIAS. كاين المعهد الوطني للبريد والمواصلات INPT. كلية العلوم والتقنيات l'IFST. هادو هما المدارس اللي ممكن اي واحد عنده تخصص العلوم الفيزيائية ولا العلوم الرياضية يعني ممكن تخليهم عن طريق مباراة وانتقاء. مفهوم؟ دابا غادي نشوفوا بالنسبة للتخصص علوم الحياة والارض. كاينه كليه الطب والصيدله، كاينه عاوتاني كليه طب الاسنان، كاين عاوتاني معاهد التمريض، وكاين عاوتاني معهد الزراعة والبيطره. وبالنسبة للتخصص ديال علوم الحياة والارض حتى هما عندهم الحق يعني يدخلوا les écoles ديال l'ENCG l'UST و l'ENSA يعني عن طريق مباراة وانتقاء. دابا غادي نشوفوا المسالك الجامعية المفتوحة بدون انتقاء او بدون مباراة. كاينين كليات العلوم IFES، يعني التخصصات اللي ممكن دير في كليات العلوم. كاين الفيزياء، الرياضيات، كيمياء، بيولوجيا، جيولوجيا الى اخره. هذه كملاحظه مهمة بزاف بالنسبة للتلاميذ اللي عندهم باك علمي، عندهم الحق يدخلوا كليه الاداب والعلوم الانسانية. كمثال ممكن يدير علم النفس وكذلك علم الاجتماع الى اخره. كاين عاوتاني كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية IFES-JUIS، ممكن دير فيها الاقتصاد ولا القانون. وكاينين عاوتاني كليات متعددة التخصصات IFMP. هي كملاحظة مهمة بزاف بالنسبة لكليات متعددة التخصصات. كاينين كليات اللي كيديروا concours قبل، يعني قبل ما تخليها على حساب عدد المقاعد المفتوحة في الكلية. دابا غادي نشوفوا المدارس والمعاهد اللي تكوين المعلمين. كاينين المراكز الجهوية لمهن التربية والتكوين، وكاين عاوتاني l'INES المدرسة العليا للاساتذه. هاد المسالك كتطلب مباراة بعد البكالوريا. donc كما كتشوفوا في هذا الفيديو قدمنا الافاق ديال مجموعة من المدارس، او بالاحرى يعني المدارس اللي ممكن يتخليهم اي تلميذ عنده باك علمي. donc الا احتاجيتو شي معهد نديرو عليه شي فيديو نقدموا لكم يعني plus d'informations على مثلا على l'ENCG ولا l'ENSA، ديروها في التعليق.